السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرًا لرجالة النادي الأهلي، للاعيبة النادي الأهلي، شكرًا ليكم، شكرًا ليكم مع إن اتهزمتم من ريال مدريد 4-1 في الدور نصف النهائي لكأس العالم للأندية. النتيجة مش مُعبّرة خالص عن الماتش، النتيجة ما تعبّرش خالص. النادي الأهلي النهارده لعب مباراة كبيرة جدًا، لعب مباراة كبيرة في الشوط الأول، قفّل كويس، عرف يدافع، عرف يضغط على مفاتيح لعب ريال مدريد، عرف إن هو يهاجم، يهاجم كمان ريال مدريد. ريال مدريد اللي قيمته التسويقية 9 أضعاف النادي الأهلي. النادي الأهلي لو قيمته التسويقية 28.000.000$ اضرب في 9، يعني هو مستواه 9 أمثال مستوى النادي الأهلي. ومع ذلك الأهلي صمد، الأهلي لعب، الأهلي كافح، الأهلي عمل كل اللي يقدر عليه كبطل لأفريقيا، كأفضل فريق عربي، ككل شيء. النادي الأهلي النهارده عمل يعني فعلًا مباراة تعتبر فخر ليه، مع إنه خسر 4-1 وممكن إن هي تتقال 4-1 يعني في عُرف الكورة لأ، ده كده إن النادي الأهلي ما جاش، لأ، الأهلي جه، لعيبته لعبوا أحلى أداء. طبعًا بنخُص بالذكر طبعًا محمد هاني، حسين الشحات، محمد عبد المنعم، حمدي فتحي لمّا نزل، بس كان في أخطاء، كان في أخطاء فعلًا، مع إنها مباراة ما تستحملش الأخطاء. كولر النهارده ابتدى بتشكيل مثالي، ابتدى بتشكيل مثالي بس تغييراته اللي كانت في الشوط التاني كسّرت الفريق كلّه. حسين الشحات اللي كان نجم في الناحية اليمين وفاتح جابها مع محمد هاني، وقدر إن هو يحصل على ضربة جزاء. بيكافئه إنه بيخرّجه، وبينزّل بيرسي تاو البعيد برضه عن فورمة المباريات، واللي عشان يعني جاب جون مثلًا في أوكلاند سيتي أو حاجة، فأنت بتنزّله قدّام ريال مدريد، لأ، ما ينفعش، ما ينفعش أنت تصبر على أحمد عبد القادر وتسيبه في الملعب هو وقفشة لغاية ما فعلًا يعني نزّلوا مستوى الفريق، كل ده ما ينفعش. طبعًا الجون الأولاني كان خطأ من محمود متولي، خطأ كبير جدًا. فينيسيوس جونيور طبعًا ما بيهزرش، يعني خطأ زي ده لازم الكورة يبقى مصيرها الشبكة. طبعًا تمركز يعني قلبين الدفاع مع السرعة بتاعة لعيبة ريال مدريد طبعًا السرعة العالية الجودة يعني. بقى جون ورا التاني، مع إن الأهلي كان قرّب بعد ضربة الجزاء وكان ممكن إن هو يتعادل، بالفعل ضيّع فرص، بس كولر أدار الماتش لأ، مش دي إدارة الماتش. يعني كان محتاجة حرفية أكتر من كده. التغييرات كانت غلط. طبعًا يعني التغييرات قلبت شكل الفرقة اللي كان مستقر في الشوط الأولاني. طبعًا محمد الشناوي مشكور إن هو صَد ضربة جزاء من لوكا مودريتش، يعني طبعًا دي تتحسب له. وهو كان برضه مستواه النهارده يعني يعتبر جيد، بس طبعًا أهداف ريال مدريد ما كانش يتسأل عليها، لإنها كانت انفرادات صريحة واختراق لدفاع النادي الأهلي، مع إن محمد عبد المنعم ومحمود متولي كمان لعبوا ماتش كبير، بس أخطاء محمود متولي النهارده أدِّت ل يعني الأهداف اللي حصلت النهارده طبعًا من فينيسيوس جونيور ورودريجو وفالفيردي، وطبعًا أريباس النجم الشاب اللي طبعًا بيعتمد عليه ريال مدريد في المباريات. طبعًا كل التحية تاني لرجالة النادي الأهلي، لعبتوا ماتش كبير، النتيجة مش بتعبّر عن سير المباراة، اللي شاف الماتش يعرف إن الأهلي كافح، إن الأهلي اجتهد، الأهلي لعب، الأهلي شرّف أفريقيا، شرّف مصر، شرّف طبعًا الكرة المصرية، بس طبعًا بيتعلم من أخطائه. الأهلي محتاج مهاجم أفريقي تقيل في منطقة الصندوق. الأهلي محتاج تدعيم. الأهلي طبعًا مع ريال مدريد طبعًا يعني حلم، بس طبعًا الأهلي فاق منّه على هزيمة تقيلة.
كل التحية لرجالة النادي الأهلي، وإن شاء الله كولر ما يغلطش الغلطات اللي هو غلطها، ولسه في مباراة مركز تالت ورابع مع فريق فلامينجو البرازيلي، وإن شاء الله تنتظرونا في كل ما هو جديد على قناتكم، وما تنسوش دعمكم لينا باللايك والشير والسبسكرايب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.